انزل انزل. self revive، self revive سريعة، self revive سريعة. ابلع. فيديو اليوم رح يكون اول game ب Game File Winner، اول game يا اخوان بلاقي هالقد kill ات. فجمنا ام ال server يا اخوان، مع انه ال ping عندي زبالة وثلاث ارباع ال kill ات اللي جبتهم بقلب ال game تقريبا تكاد تخلو من ال bot ات. فالمهم يسعد اوقاتكم جميعا، بجيكم فيديو جديد عن Warzone Mobile. فيديو اليوم رح ارفع لكم اياه على جودة ال 4K، افضل جودة ممكن تشوفوها، وطبعا ما تحكموا على ال quality ابدا. حاليا هاي ال quality اللي عم تشوفوها هي ازبل جرافيك ممكن الواحد يلعب عليها، لانه يا اخوان مثل ما بتعرفوا الجرافيك مقفل، ما فيك تعدل عليها حتى ال optimization حتى تلعب على اعلى FPS ات، فما حدا يحكم على هذا الجرافيك، هذا الجرافيك ازبل شيء، فما بالكم يعني باحسن جرافيك ممكن نلعبه بعدين. يعني حتى ال sensitivity يا اخوان زبالة، بعد بدك ثلاث تعديلات، بعد لحد هلا ما في جيروسكوب باللعبة لك، وحتى ال ping عندي زبالة، ومع كل هذا كله يعني جابت game مش طبيعي. فيلا خرع على ال game، let's go. Eliminate all targets in the AO. ابلع. تعال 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 تعال. خلينا نفنش روق يا ابني، يا ابني روق، خلينا نفنش روق. ليش ما خلوناش نفنش؟ اوه ابلع انت الثاني، ولك شو هالفرد هذا يا خيي؟ Enemy UAV active. وين اللي قتله؟ Enemy UAV active. Enemy UAV active. Enemy precision airstrike. Find cover. مش هذا هو؟ لك شو صار؟ يه كيف ماتت؟ عيشني، عيش حالي، عيش حالي بسرعة. ابلع ولك. تعال بدي فنشك، تعال. تعال بدي عايش تفنشك، تعال. ابلع ابلع ولك. خلني بال air strike ذكي متزاكى قال. بدي اجرب تبع شغل ال UAV. تعال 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 تعال. بلاش ولا وحدة. ما بيموتش. لا ولا ولعتوا شي مليون طلع يا زلمة. وينه؟ قتلوه. تعال هون انت، تعال. انا تفنش يا اخوان، لو بايدي كنت فنشت الكل، بس مش كل شيء لازم فنشه. عبي عبي عبي. بابا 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 نزلت. اي اي يه يه. كيف صابني؟ عبي دروع عبي. في سلاح تاني. Enemy UAV active. Only 25 remain. وين كل هال طالع برا. يعطيني اللانش ما خلصنا. يي عم يقبل ياخده. طب هذا خرطش. محمد بده سنة ليخرطش. طيب لوين بدنا نروح هلا؟ معي 18000 دولار، العمى بشتري الكاون، بدي اروح اشتري UAV. Trophy system out. تعال هون. ايه ايه عم تعيش حالك، ايه عيتك كتير قالت تعمل revive لحالك. Gas is closing in. Relocating the شو safe zone. السلاح؟ اوه اخذوا، يا الله اترك لي شي سلاح يا بشر يا زلمة. خرطش خرطش، هذا بيعينا عاد في فرق بال ping السلاح بكاسيه. طول بالك خليني اروح اشتري UAV يا خيي. حبيبي، شو جاي؟ ابلعوا لك. الحمد لله فت سلاح الحمد لله. لك اتركني اشتري ال UAV الله يلعنك. عبي عبي تروح عبي. هاي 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 هاي. منيح اللي معي سلاح انا محترم. شو هذا ماشط؟ stopping power round. شو هي؟ والله ما بعرف شنو هذا اللي اخذته يا اخوان، بس المهم اللي بيعرفوا انه هذا ال gameplay مش طبيعي. اه ابلعوا اثنيناتكم ليه؟ ابلعوا اثنيناتكم ليه؟ oh my God ملنا سلاح. وينهم ال enemy؟ اي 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 خليني اعبي بس، خليني اعبي بس. ما تبوش بس خليني اعبي. You're the last one on your team. Finish the job. Oh shit. Got gas inbound. Safe zone relocated. نروح على ال safe zone احسن لنا. oh shit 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 shit. اطلع على السطح، اطلع على السطح، يا رب لحق ما يشوفوناش. يا رب ما يشوفوناش. روح. okay لقينا دارع واحد بس. Shit. يلا حدا ينزل. والله لطيف. Gas is closing in. Less than 5 to go. ابلعوا اثنيناتكم يلا. ابلع انت وياه يلا. خرطش. والله الدخان ما عم يقشع يا اخوان. يزت علي قلب. ما يمكن self revive يمكن معهم. طيب في enemy هون؟ اطلع خلصنا. اطلع انزل انزل انزل. Self revive، self revive سريعة. Self revive سريعة. ابلع. ربحت ال game. Oh my God بلا game. الله لا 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 لا. شو هال game هذا يا اخوي؟ Game للتاريخ. متأكد انا متأكد عم نصور، يا رب يكون عم نصور. اوه oh my God ورطة A1 فالبوت. Oh my God game للتاريخ يا اخوان. هات لنشوف ال statistic. عطينا ال statistic لشوف. Number 1 لك ال XP ات، لك عد على XP، عد على بطيخ. Okay okay فهمنا خي فهمنا. اوف 15000 XP، يا لطيف يا لطيف. خلص جمعنا XP ات. 12 kill ب 2 14 kill، فرمنا ال server يا اخوان. Oh my God طلع لبرا. Leave game. Yes game للتاريخ. خلينا نتاكد عم نصور، عم نصور. اضرب.